السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. معكم الدكتور مجدي عبد الرازق، استشاري جهاز هضمي وكبد وحميات. أتشرف بوجودي معكم. موضوعنا النهاردة عن عدوى فيروس كورونا كوفيد 19 بعد التطعيم. طبعا احنا في الآونة الأخيرة نسبة كبيرة اتطعمت ضد فيروس كورونا، سواء كانت خدت سينوفارم أو سينوفاك أو فايزر أو موديرنا أو جونسون أند جونسون. كل الناس اللي هي خدت التطعيمات دهيت خدت حماية معينة من كوفيد 19. لكن هل هذه الحماية تعتبر 100%؟ طبعا لا. احنا عارفين ان لقاح سينوفارم بيدي حماية من كورونا اللي هي بتعمل اعراض بنسبة حوالي تقريبا 79%، وفايزر بيدي حماية بنسبة 95% من كورونا اللي هي بتعمل أعراض، وسينوفاك حوالي 51%، وجونسون أند جونسون حوالي 67%، وموديرنا حوالي 92%، وأسترازينكا حوالي 63%. ده معناه إن مفيش ولا لقاح جاب نتيجة 100%، وبالتالي فكل الناس اللي اتطعمت من هذه اللقاحات معرضة ان هي يحصل لها عدوى مرة اخرى. طيب، بالنسبة لهؤلاء الاشخاص احنا بنقول ان مثلا انت بتاخد جرعتين من التطعيم، انت بعد الجرعة الاولى انت ما خدتش لسه الحماية الكافية، وبالتالي انت معرض ان انت يحصل لك كورونا في اي وقت. فلابد ليك من انك انت تلبس الكمامة وتغسل ايديك كويس باستمرار، وفي نفس الوقت تبعد عن الاماكن المزدحمة. طيب، بالنسبة للجرعة التانية، طيب انت خدت الجرعة الاولى وبعد كده خدت الجرعة التانية. بعد اخدانك الجرعة التانية وصلت الحماية ليك لنسبة كويسة. النسبة الكويسة دي ما تحميكش 100% من اعراض كورونا، لا. النسبة الكويسة دي تحميك من انك انت تدخل المستشفى او يجيلك مرض خطير او اعراض خطيرة من كورونا، او بعد الشر تحتاج لجهاز تنفس صناعي، او بعد الشر تؤدي الى الوفاة. كل الحاجات دي التطعيم بيحميك منها، لكن ما بيحميكش من العدوى. وفي نفس الوقت انت لما بتاخد العدوى بعد التطعيم انت ممكن تعدي شخص تاني. ليه؟ لانك انت لما بتاخد التطعيم لما بتيجي لك العدوى بعد التطعيم بتجي لك مخففة، فانت ما بتشعرش الا بدور برد او زكام او كحة خفيفة او ارتفاع خفيف في درجة الحرارة، او انك انت بتحس بانك انت جسمك مكسر او مهمد او عايز تنام كتير، او تفقد حاسة الشم والتذوق. كل الاعراض دي بعد ما تاخد التطعيم ممكن تحصل لك وممكن تصاب بفيروس كورونا. في هذه الحالة انت بتعتقد انك انت عندك دور برد فقط لا غير، لكن انت ممكن يكون عندك فعلا فيروس كورونا. الخطورة تكمن في انك انت ممكن تعدي حد اخر يكون ما خدش التطعيم، او الناس اللي هي سنها كبير او عندها سكر او عندها امراض مزمنة في الكبد او الكلى، او المناعة بتاعتها تكون قليلة، او الناس اللي بتاخد كورتيزون زي الناس اللي هي عندها ذئبة حمراء، او الناس اللي عندها روماتويد ارثرايتس. كل الناس دي معرضة ان هي تاخد منك العدوى، لانك انت اساسا واخد او معتقد انك انت ما عندكش كورونا، انت عندك دور برد، لانك انت معتقد ان التطعيم بيحميك 100%. نلاحظ ايضا ان في متغير جديد حصل في المعادلة، وهو ظهور دلتا. متحور دلتا بيحاول بقدر الامكان يهرب من الاجسام المضادة،
وبينتشر بسرعة، وبالتالي وجوده وانتشاره ومقاومته للأجسام المضادة، سواء كانت للناس المطعمة أو للناس اللي خدت كورونا قبل كده، طبعا ده بيدي فرصة أكتر للعدوى. وبالتالي فاحنا بننصح الناس اللي اتطعمت ان هي تاخد بالها كويس جدا. واحب الفت النظر ان اللي بيحصل لهم عدوى كورونا بعد التطعيم غالبيتهم من النساء. احنا لسه حتى الان الابحاث بتبحث ليه السيدات اكثر عرضة ان هم ياخدوا فيروس كورونا بعد التطعيم. لسه احنا ما لقيناش سبب معين لهذا الموضوع، لكن دي من ضمن الملاحظات اللي احنا لاحظناها، ان السيدات اكثر عرضة ان هم يجي لهم عدوى فيروس كورونا بعد التطعيم. لكن اللي احب الفت النظر ليه ان العدوى ممكن تكون بدون اعراض خالص. يعني احنا ممكن نعمل مسحة من الحلق نلاقي ان الشخص ده حامل لفيروس كورونا بالرغم ان هو واخد التطعيم. ده معناها ان فيروس كورونا دخله، لكن الاجسام المضادة منعت وصوله للرئة، وفي نفس الوقت حجمت من حجم العدوى لدرجة ان هو فقط في الحلق، ما قدرش يوصل لداخل الجسم. طبعا اللي احب الفت النظر ليه ان احنا لازم نوعي الناس لأهمية التطعيمات، وان في متحورات جديدة ظهرت غير دلتا. طبعا احنا سمعنا في الآونة الأخيرة عن متحور مو اللي هو بيهرب من الأجسام المضادة. كل المتحورات دهيت أو اللي هيظهر منها فيما بعد اللقاحات بقدر الإمكان بتحمينا لدرجة معينة، لكن ما بتحميناش 100%. فيجب على الناس اللي هم خدوا التطعيم ان هم ايضا يتبعوا الاجراءات الوقائية. لبس الكمامة ضروري، البعد عن الاماكن المزدحمة، غسيل الايدي باستمرار. كل الاجراءات الوقائية دي مهمة جدا في حمايتنا من فيروس كورونا او كوفيد 19. نلاحظ ايضا ان في ناس من اللي هم مناعتهم ضعيفة اصلا، زي حالات الاتش اي في، او زي الناس اللي هي بياخدوا ادوية مثبطة للمناعة، زي اللي بياخدوا علاج كيماوي، او اللي هم عندهم نقل اعضاء. كل الحالات دي هي اللي هم خدوا التطعيمات، ايضا الاجسام المضادة اللي عندهم تعتبر الى حد ما ضعيفة. ليه؟ لان دول الجسم بتاعهم ما بيبقاش قادر على انتاج قدر كافي من الاجسام المضادة. ايضا الناس اللي هي عندها سكر، او اللي بياخدوا كورتيزون، ايضا الناس دي ممكن يكون الاجسام المضادة في جسمهم ضد فيروس كورونا اقل من الطبيعي للناس العادية، وبالتالي دول اكثر عرضة ان هم يجي لهم العدوى مرة اخرى. وبالتالي فاحنا بننصحهم ايضا بالاجراءات الاحترازية والالتزام بالكمامة وغسيل الايدي والبعد عن الاماكن المزدحمة. اشكركم جزيل الشكر.